السلام عليكم حبيباتي، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم ليه شباح الصفراء ولا طاجين الحلو. يعني حبيت ديما نكون حاضره معاكم. قبل ما نبداو صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام ونقولوا بسم الله. انا هنايا شباح الصفراء تاعي كنت شريت الكاوكاو 3 كيلات كاوكاو، نص كيلة سكر، ومن بعد حطيت رشه فانيليا وراحة نلم بصفار بيض. هذا واش عندي، ندير صفار بيض حتى تولي لي عجينه كيما هكا. يعني حبيت كيما نقولوها نكون يعني حاضره معاكم برك. اذا ما عندكش اللوز تقدري ديري كيما انا دركا، ورغم انه زوجي مازال مريض يعني حبيت ندير جو يعني تاع رمضان في الدار، باه يعني ندير لهم طاقة ايجابية، ما نحسسهمش بلي باباهم مريض، فهمتوا؟ هكا حبيت نحضركم معايا برك. انا نطبعهم كامل، تقدري ديريهم يعني تخليهم ساعة ساعتين يرتحوا، ومن بعد تطبعيهم كيما هكا وديري لهم بياض بيض. انا هذاك البياض اللي بقى كنت درتو بال pinceau، يعني ما ندخلهمش في البياض باه ما يهزوليش بزاف البياض ويجوني فيهم هذاك تفش هذا كما يقولوها. المهم درتهم بال pinceau ومن بعد قليتهم. انا قليتهم هنا مرة ماشي اثنين هكا، يعني يتقبلوني كيما هنايا. كاين الناس اللي يديروها زوج مرات، mais انا درتها مرة فقط. يعني الحمد لله اللي راني قاعدة نصور وقاعدة نخدم وقاعدة ندير شباح الصفراء وقاعدة، فهمتوني؟ المهم نقول لكم الانسان لازم يكون قوي مهما كانت الظروف. هكا هنايا بعد ما درتهم راح نديرهم بال pinceau ونحط نقليهم. نروحوا للطريقة اللي نقليو بها، طريقه سهلة وبسيطة. نديرهم هكا بال pinceau، نحط الزيت تاعي يكون يسخن يعني غير شوية، ونقليهم، نعسهم باه ما يتحرقوليش فقط. هنا بعد ما قليتهم خلصت، راح نبدا ندير في la sauce تاعهم. la sauce انايا مانيش راح نديرها باللحم كما قلت لكم، راني درتها غير بالكاوكاو. اللي حابة دير تاع اللوز عندي في قناتي تاع اللوز وكيف ديريه باللحم وكلش هكا. هنا بعد ما خلصتهم راح يعني نوجدهم ونبدا ب la sauce تاعي. شوفوا كيفاش جاو هايلين وباهيين. هنا درتهم يعني في اخر لحظة، نوض الصباح بكري وجدتهم حطيتهم خدمتهم، ومن بعد بديت نطيب في la sauce. قالوا لي ماما وقت درتيها؟ يعني درتها كي كانوا راقدين هكا. واش عندي هنايا؟ اول حاجة عندي ربيت هنايا حبه بصله، راح ندير الماء تاعها فقط، وحطيت العين والمشماش وكلش يعني وجدته. دوك كي نبداو هنايا راح نعطيكم المقادير. هنا الماء اللي صفيته تاع البصله، نحط ملعقة كبيرة زبدة، ونحط عود قرفه، نحط شوية ملح هكا، ونحط كاس سكر وزوج كيسان ماء هكا، نخليهم حتى يغليو وتذوب هذيك الزبدة تاعنا كيما هكا. عندي هنا كاس خلطت بين المشماش والزبيب، يعني زبيب درته هذا الاصفر وحطيته هنا. بعد تشوفوا الغليه كيس هذيك الغليه ويدينا الفقاعات، نحط هذيك العين اللي كنت نقعتها في الماء سخون، يعني باه يتنحل هذيك الكحوله وتجينا la sauce تاعنا صفراء ذهبية، يعني ما تجيناش noire كما يقولوها هكا. ونخليهم يطيبوا يعني حتى تشوفي la sauce تاعك بديت تختار. انا نحط العين شباح الصفراء تاعي، شباح يعني شباح الكاوكاو. المهم نحطها وما نخلطهاش هكا، يعني نحطها غير هكا ونخلط يعني نحرك البطاطا تاعي كما هكا باه ما تدقدقليش، على خاطر هي ليه راح طيب. نخليها زيد يعني تغلى غير شوية ونطفي عليها. هاي شباح الصفرة تاعنا ولا طاجين الحلو تاعنا، خفيف ظريف وجا بنين يهبل. قولوا لي كيف ذقتيه، ما نقولش. المهم نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وتجربوه، يعني طريقه سهلة بسيطة، même تقدري في رمضان ماشي لازم اول يوم. يعني انا درتها يعني كي عاد ثم شغل حبيت ندير هذاك الجو تاعي تاع رمضان، يعني اللي ما ناقص والو، فهمتوا؟ باه ما نحسهمش يعني باللي باباهم مريض فهمتوني. هذه هي ام اصاله، نتمنى ان شاء الله تتقبلوني كيما راني، يعني ما عنديش وصفات اللي هاي هاي، يعني راني.